السلام عليكم، صباح الخير عليكم. واحد اللقطة بغيت ندخلها على غفلة في اي vlog. ما ناعش دابا 6:15 ديال الصباح، انا في مراكش، تسركلت مراكش كامل، درت شي جوج بلانات ديال l'essence، تسركلت مراكش كامل، ما بانش ليا شي بلاصة فيها البارات، ولو كاع كانت شي وحده غتكون وحده ولا جوج، ما كايناش. ال message هذا بغيت نوصلو. المهم اي واحد شاف الفيديو كنت بارطاجيو هذا الفيديو هذا. علاش مراكش ما فيش فضاءات فين تريني، بحال عكس كازا. كازا لا تعد ولا تحصى، نقدر نقول لك 200 300 فضاء فين تريني، نقدر نقول لك حتى 400 تقدر تلقاها. ما كاينش. كاين اشنو كاين؟ انا نوريكم شنو كاين. فين ما مشيتي في مراكش كتلقى غير الكراسة فين كيجلس الناس، ما كاينش شي حاجة سميتها barre parallèle، ما كاينش، ما كاينش. وهذا الشيء جاب لي واحد العقدة نفسية صراحة. مراكش زوين، الجو زوين، كلشي زوين، واخا ما فيهاش البحر، ولكن ما فيهاش فضاءات فين الترين، ما فيهاش barrage. راه شي حاجة اللي بالنسبة لي ناقص كبير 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 والله صراحة. Minimum خص تكون واحد 10 البلايص ولا 20 بلاصة في مراكش كلها فضاء فيها ال barrage، راه ما يمكنش والله. شي حاجة اللي هاد الليلة كاملة وانا كندور ما بانش ليا شي بلاصة فيها شي حاجة سميتها barre، والله ما كاينه. كنشوف فيديوهات كاين شي بلايص، ولكن ماشي ديال l'entraînement، مكرفسين صراحة. هاد الحاجة اللي جابت لي ازمة نفسية والله، جاتني البكيه والله. صباح الخير خوت، هذا النهار الثالث في الراحة ديالي، ومدة هادي وانا في مراكش. البارح كنت كندور بالليل، نهار من امتى ملي ساليت moteur ال vlog اللي فات ساليتو مع 7 ومع 6، بقيت كندور حتى الصباح. بقيت درت في مراكش كامل، بقيت شي جوج بلانات راه غتشوفوا واش لقيتها تصورتهم بالليل، طلع لي الدم. بقيت كندور درت مراكش كاملة، ما بانتش ليا شي جرده فيها barrage، ولا كيبان لي الجرادي فيهم الكراسة فين يريحوا، ما كاينش barre شي حاجة سميتها ال barre ولا. المهم l'objectif دابا باش ما نطولش عليكم، غنمشي جبت معايا شي شوفان. عرفتي راه مده وانا في مراكش ما ساليتش باش نقاد موطور. الفلوغات اللي درت راه من بعد ما روليت بموطور ديال بصح، عطيتو العصا ديال بصح، ساليت البارح درت بموطور، والبارح حتى هو موطور. اليوم عاوتاني، اليوم الثالث قررت غنرجع نتريني، ولكن غنرجع غير ال calisthenics. اول حاجة خصني نقلب على البارات فين كاينين. اما هنايا جيت المحاميد ما خصني نسول. اول حاجة خصني نفطر بعدا نفطر بعداك نفطر نعرف شنو كندير. كملوا معايا ال vlog باش تعرفوا شنو كيفاش غادي يخرج. عندي objectif دابا، خصني نقلب على اقرب بلاصة هنايا فيها ال barrage، نبقى نحرك فيها شوية. دابا مع رمضان جاي غاديش ندخل la salle، بدا مرة مرة نحرك في ال barrage، نقدر نبدا نحرك بالليل. صراحة واحد ال changement كبير، واحد الاحساس حسيت به البارح، حيت ما فكرت نتريني ونرجع لل barrage حتى البارح بالليل. بقيت راد بالي والو، ما بانوش لي البارات، حسيت بواحد النقص كبير. عرفتي الا ما لقيتهمش، الا كانوا قلال هنا ولا بعاد بزاف، راه مشكلة والله صراحة. اول حاجة خوتي نمشي نقلب على شي supérette، جايب مع الشوفان في الشكاره، اجيب شي بنانه شي لعيبات، نفطر بعداك نريح نتكونسونطرا، نعرف المخططات عندي. راه يلاه بدات كتبان لي الصورة، يلاه بدات كتوضح لي الصورة. راه كنت مبرزط مع الخدمة، والله بدا كيبان ليا كلشي دابا. وصلت اخوتي، ناخذ شي supérette ونكملو. خوتي كنقلب على في التريني تاعي انا في مراكش، والو ما كاينش، باقي كاع ما كاينش والله. بقيت مريح قهوة مع شحال ما ترينيت، شحال ما خديت الشوفان. الكاميرا مبقيتش متعود نبقى نشوف بالعدسه، رجعت كنشوف تاني في l'écran، ما بقيتش لوغات مشاو لي. غادي شوية مع يلاه غنرجع، مفورصيش بزاف، كنسى راسي كنبقى نشوف في الشاشة واش كتسمعوني ولا لا، كيصدع بزاف. OK كندير الحليب، واخا قال لك ال milk it's for babies، ولكن ما ندير الحليب انا baby babies. ازيدو شوية. التليفون حطوه على الشكار، دابا خصني واحد المعلقة لداخل نجبدوها بلاتي. يا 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 واه معلقه مسكينه شحال استعملتها. الزوافري هما اللي غيفهموني شي شوية، غيفهموني بزاف ماشي شوية. كيتحرك التليفون غيطيح، خصني معلقه. نعتو ليا دراري، دخلت اليوتيوب، دخلت كنقلب، لقيت شي barrage في الحمر، شي بلاصة كوسموس واحد ولا ما عرفتش يقولوا لها، ملاعب القرب. يا objectif صعيب هذا في مراكش. صراحة ماشي حاجة مراكش ولا، ولكن علاش barrage ما كيكونوش بزاف في مراكش؟ كاين حوايج اخرين ما لا معنى لهم بزاف اكثر من البارات. البارات ما يكونوش او خايفين واقيلا شي واحد خايف ولاد مراكش يتقدروا، شي واحد خايف ولاد مراكش يتقدروا. علاش ولاد مراكش ما عليهمش الله؟ وحنا كاع ما نتسناو ولاد مراكش، حنا راه خصنا واخا ما يكونوش ولاد مراكش ما باغيش يترينيو، راه خصنا نديرو لهم فضاءات فين يترينيو. متفقين معايا ولا لا؟ خاص شي بلانات انا اشكال حب كاين طوب وحجر كما تيقولوا، ولكن شي بلانات شفتهم انا ما شفتهمش في كازا. 9 سنين وانا في كازا ما شفتهمش. انا في ظرف 4 شهور ما كاملاش شفت شي بلانات غريبين صراحة، لا ما نقول علاش وكيفاش. واخا البارح نيت، البارح وايد. زبدة الفول السوداني. ما جبتش كلينكس زبيب. هاد الوجبة هادي خصها شحال باش تهضم؟ دابا 4:20، يعني واحد ساعتين هي ال minimum. يعني ما غنتريني الا لقيت البلاصة حتى 6، غيكون جو زوين مع 6. مازال ما طاحش، ما غيكون واقيلا مازال ما طاحش الظلام، سويعه من 6 ل 7 غنفورسي ما كاينش. ما صراحة متعطش للباره، الا طحت في الباره غنخدم ما نكذبش عليكم، غيشدوني courbatures ديال بصح. زيدوا الزبيب. نرجعو الكشاف ونرجعو الظهر، تقادو شي شوية، راه ريحنا بزاف. بالكم 5 دقائق وانا كندوي معاكم بركة. هادشي خصني نقطعو الفيديو، شو طولت عليكم، ونعالج ونقلب على الوجهة. غنلقاها البرات حمرين، كوسموس واحد، ملاعب القرب. نسيت الدراري، اي واحد شاف فيديو مراكش اي واحد عارف شي بلاصة فيها البارات، واستحسن الا كانت قريبه للمحاميد 7 10 9 قريبه لهاد البلايص هادو ينعتها لي، الله يرحم لكم الوالدين. وبالنسبة للانستغرام ديالي ولا فيسبوك راه كلهم نفس السمية، بحالهم بحال اليوتيوب. اللي عارف البلاصة يصيفط لي localisation، الله يسهل عليكم. راني مقطوع كنقلب على البارات، باغي نجدي شي بارة للدار، لقيت داكشي العادي 130 120، شي حاجة مزيانه 350 درهم. حنا باقينا كنقادو في كنتسطالاو كنتانسطالاو، ما عنديش سميتو باش الوقت باش ناخدو برا. غنقلب على هاد البلاصة تنلقاها. انا خوتي لقيت فين التريني بعد عناء طويل، باقي مازال ما بانتش ليا البارة. خوتي انا كنقلب على بلاصة اخرى فين التريني، غنتريني. يلا سخنت شي شوية، يلا سخن شوية وانا نطلع ليا الدم. وباش نصور لكم دوك الماكينات اللي كاين ديال الوزن، دوك ديال السراف. بقيت واحد الراجل بقى عامرين بعيالات، عامرين بوحدي. اللي دخلت تماك، دخلت تما بوحدي ديك الزردة زوين داكشي نقية، ولكن ما كاينش matériel ديال calisthenics والو. لقيت واحد الراجل تماك بقى كيقول على شي عيالات، صافي طلع لي الدم وانا نخرج نمشي. فاش كنت جاي لهنايا راه ضرب مسافة، قالوا لي شي لعيبات ديال الزعلولات، قالوا لي شي زعلولات، نمشي زعلولات في الرملة. باش انا l'objectif عندي كامل هو التريني الظهر، هذاك هو l'objectif عندي. هو تخيل مع الباره وحده ما كايناش هنا في مراكش، ما كاينش والو، كاين غير les salles، ما كاينش كاع فين التريني. جيت واحد اللعيبة هنا، ديك الزعلوله اللي قلت لكم فيها العيالات. بعد انا هاد البارات فين نلقاهم انا في مراكش؟ والله ما عرفت فين غادي نلقاهم، ما عرفتش. خوتي جيت البلاصة اللي قلت لكم عامرة بالعيالات، راه هو la salle هي. شوف الترين هنا يا خوتي، ولكن عامر بالعيالات، ما كايناش برا فين الترين. ماشي الصعوبة اللي لقيت باش نلقى برا، واه باش نلقى برا التريني، باش التريني ما يمكنش. مازال رحلة البحث ما سالاتش، مازال يا غنشريها يا غنشري برا يا غنلقاها في شي قنت، ولكن باينة هاد النواحي كامل اللي انا ما كاينش والو.